هلا حبيبي وباباسي، وياكم عزوز ملك الواو. طن طن، شنو هاي طن طن؟ جبت لكم mod جديد وانا ملك الواو. okay، هذا ال mod كله صعب للمصمم اسمه لاطش، الله يلطشه. حبايب قلبي، ال mod عبارة عن glitchات. okay، هاي اول مرحلة، تمام؟ هاي لا تخافون منها، خافوا من الثانية والثالثة والرابعة والخامسة، تمام؟ فحبايب قلبي، راح اقول لكم سالفة. حبايب قلبي، ال mod انا وصلت لاخر مرحلة وما قدرت اعبرها، حلو؟ فسويت طفيت التصوير، okay، ورحت نمت. فقعدت الصبح اريد اصمم المقطع، تمام؟ okay، لقيت المقطع ما مصور، بس اخر لقطات، تمام؟ بس اخر مرحلة مصورة. فكلش ضجيت وتعبت نفسيتي، وانا تعبت واهلي تعبوا وعشيرتي تعبت، خوالي تعبوا، تمام؟ فسويت انا قمت وعدت ال mod من جديد. okay، هاي قدامكم جاي اعيده من جديد. طبعا هو easy قدامي ال mod والله، بس glitchات كلها صعبة ال glitchات. okay، فانا ما عدته كله، بس اول مرحلتين ثلاثة، تمام؟ هذا اشوفكم انه انا عبرته، يعني ها خاف تكون كذاب وما ادري شنو. فحبايب قلبي، ال mod كلش حلو، بس راسلوا هذا اللي اسمه لطش، كلها تعرفه، مصمم فيطي هو. قولوا له بطل glitchاتك، لان اخر مرحلة بيها glitch والله. okay، فحبايب قلبي، نصعد الصخور. okay، دير بالكم من هاي، هاي شوي لوفوا، okay، وصعدوها، وهاي هماتين هم صعدوها. وشوف عيني، شوف شوف حركاته الناعمة، والله easy، والله easy، والكعبة الواو كله easy. الباركور اقوى باركور اغلبه افوز بيه، تمام؟ خلي هذوليك الجماعة يعني عندهم اقوى شي ينزلون من الحاويات ويتشيبون. عم يتعلموا هيجي. والله حبايب قلبي، طبعا احنا قويين قويين كلش بالباركور والله. يعني انا ماكو باركور ما فزت بيه، صداع وما ادري شو اسمه الازعاج، كلهن فزت بيهن والله، ونزلتهن بالقناة قدامكم، تمام؟ وموتاتي قليلة، يعني الوقت يشهد. okay، بس هذا ال mod كله صعب. هذا ال mod ليش صعب؟ لان بي glitch، ال glitch خلص وقتي كله. okay، فحبايب قلب، لا حد يكتب لي mod انه بي حاويات واطفر واتشلب. okay، انا ما احب هاي السوالف، هاي ما يسمونها باركور. شنو هي هاي؟ هاي على الحظ هاي. هاي شوفوا هسه اول وحدة، شوف هاي قدامكم، شوف عيني، شوف شوف عيني، شوف شوف حركات الناعم، شوف ما يتشلب. okay، لازم اتقدم لي جاي شوية. okay، شوف هاي مرة ثانية، شوف عيني، شوف شوف عيني، شوف شوف ما يتشلب. انا ما احب هيجي. okay، انا اريد mod صعب، انا مو mod اروح اظل اتشلب، ايش عندي؟ تمام؟ والله طبعا يعني فول بطعمية. شوف عيني، شوف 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 شوف، على الحظ والله على الحظ. حبايب قلبي، كتبوا لنا modات حلوة خل نختمها لكم. عندكم بس هذا الاسبوع، تمام؟ هذا الاسبوع انا بس انشر بي واو، تمام؟ لان هي راح ترجع، راح نرجع المحتوى يعني classic. okay، طبعا هاي المرحلة كلش easy. okay، بس شنو اريده منكم؟ تطفرون على كيف، على كيف، لا حد يستعجل يطفر حيل، ولا حد يعتمد على التشليب يا كلاب. لا مو انتم، هذول يغلطون عليه، تمام؟ تشلبوا على كيف، طفروا، تمام؟ لا حد يعتمد على التشليب. okay، لان تقدرون توصلوا لها انتم. هاي هماتين، هاي هي اصعب شي، هاي طفر كل قوته. يلا اي خوش، يلا bye. اي كل قوته شنو؟ كل قوتكم. هاي شو تسوون؟ طفرون عليها، تشلبون، نوب تشلبون بالثانية. يا الله، ملك الواو يعلمكم، شهادة اعتزوا بيها حبايب قلبي، شهادة اعتزوا بيها حبايب قلبي. طبعا هاي كلش سهلة، كلش سهلة. okay، شو تسوون؟ تروحون هيك بالزاوية، تشلبون بهاي، تمام؟ النوب تروحون هيك، شوف ها ما تشلبون. حبايب قلبي، حبايب قلبي، شوفوا شوفوا، خلنا نعبر لكم هاي، خلنا نعبر لكم هاي، خل تولي. اي حبايب قلبي، هاي المرحلة قبل الأخيرة، تمام؟ هاي أسهل شي لعبتها هي هاي، صح خذت مني وقت هواي، تمام؟ بس كنت ما أعرف لها والله، لأن أول نوبة أشوفها. ايش قد لاعب واو ما شايف هاي، أنا ما أدري ليش. هاي حبايب قلبي لازم تطفرون كل قوتكم، تمام؟ هسه باعوا طحت، لازم تطفرون وتعوفون ال gear. Marked a location. تمام؟ عوفوا ال gear. شوف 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 شلون عفت ال gear انا من نطفر. هسه باع تجون هيك لي قدام، تطفرون هيك، شوف عيني، شوف. شوف عيني، شوف شوف حركات الناعمة. طبعا حبايب قلبي وصلت لها هواي انا، بس طحت. okay، نعم، صعدونا هنا حبايب قلبي. وصلنا للضيم، وصلنا للضيم. تنحني هذا ال mode، هذا ال mode تنحني. تمام، هنا تنحت انا هنا. باع باع، ليش تزلق حبيبي؟ فدوى قلبك حبيبي، علاوي ابو حسين خادمك الصغير انا. حبيبي، ليش تزلق حبيبي؟ لطش من تسوي mode ها وتسوي حلو والناس تحبك. ضبط mode ك، لا تخلينا قبل نغلط عليك. خوش، ضبط mode ك. هسه مو الزربة هذه، شنو اصعد فوق هالزلق؟ ها، ناوي مسوي لها هالقدها حبيبي، شنو السالفة؟ لا، ناوي مسوي بيه تصنيف، خطية تصنيف ولا واحد بيه. يعني تخيلي، والله ماكو هيك. حبايب قلبي، لا تنسونا بال like شلونكم؟ يلا bye حبايب قلبي. ايه، فهنا نكمل لكم ال mode. والله والله باع، نصيت الركضة، صعدت فوق هشقد، چلبت، سويت. باع الوقت ايش قد صار. طبعا هذا بالمقطع الاول اللي قلت لكم المسح، تمام؟ لان المقطع الثاني ما كملته، يعني وصلت للمراحل لاريتن وبس. شوف حبايب قلبي، شوف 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 شوف، بشرفكم باع، عليكم العباس، عليكم العباس. هسه هذا mode؟ هذا مو glitch؟ والله فيطي هذا مسوي هالقد. صدق كذب، كذب صدق. حبيب قلبي ابو حسين. فحبايب قلبي، ان شاء الله نرجع لكم مقاطع جديدة كلها كلاسيك، تمام؟ راح ابطل غلط، لان اكو ناس تقول لا تغلط وهاي تيل بيهم طبعا. okay، فحبكم بالعباس. وهنا انا ضجت وكفرت، لا ما كفر، انا طلعت من ال game. يلا bye.